السلام عليكم البنات، شخباركم؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى كلكم تكونوا على خير وبخير. اليوم البنات غتشوفوا معايا جوج شكيلات ديال المملحات تتمه ديال البلاطو الاولاني اللي شفتوا معايا. غنشوفوا الطريقه والمقادير ديالهم انهم ساهلين بزاف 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 ولذاذين. بالنسبه للبنات غنمشيو لهاد ميني جينواز. عندنا كما غادي تشوفوا معايا واحد نص كاس ديال لا كريم فريش. اللي ما عندوش لا كريم فريش ممكن يدير الحليب، ونص كاس ديال الزيت كما شفتوا. تعطيني 80 غرام اللي كيعبر بالميزان، 80 غرام. جوج بيضات، 120 غرام ديال الطحين، واحد 50 غرام ديال الفرماج حمر، وواحد جوج معالق كبار ديال الحليب السائل. هاد الجنواز تجي خفيفه وتجي زوينه، وشويه الملحه والابزار، شويه ديال التحميره والهريسه سودانيه اولا تحميره فيمي تجي لذيذه بزاف بزاف. تعطي واحد لوغو ديال الدخان تعجبني انا. الطريقه البنات سهله كما غادي تشوفوا معايا. واحد ربع خماره، يعني المكونات كامل غادي نديرهم، ما فيها شي حاجه اللي يعني ما تنعزلوا لا الصفر على البيض ولا حتى شي حاجه، وتتجي سفنجيه وتتبقى هاد جينواز ولا تبقى اسبوع في الثلاجه لتحت هي تكون مغطيه مزيان. سمحوا لي، تتبقى مزيانه. غادي ناخذ داك لا كريم فريش البنات 80 غرام، تعطيني نص كاس زايد شويه. نتوما ديروا نص كاس، الناس اللي ما عندهمش الميزان اضطريت نعبر 80 غرام تعطينا نص كاس صافي. وعندنا نفس الكاس نفس العبار ديال الزيت صافي. واللي ما عندوش لا كريم او لا بغى يدير هاد الجينواز راه ممكن يدير الحليب هنايا، يدير ديك 80 غرام هي نص كاس فايته شويه ديال لا كريم فريش، ويدير شويه الملح والابزار صافي. عندي الطحين 120 غرام، وعندي الفرماج ديالي حمر محكوك، وعندي جوج معالق كبار ديال الحليب السائل صافي، وربع خماره. كما شفتوا البنات هاد الخليط كامل غنضربو بالباتور ديالي، يعني سهله بزاف ما فيهاش حاجه اللي هي صعيبه. وهاد الخليط البنات ملي تنخدمو تنخليه يرتاح واحد ساعه في الثلاجه، ساعه المكانه حتى ساعتين حتى اكثر. قد ما ارتاح قد ما احسن تيجيو هكايا طالعين مسفنجين، تيجيو زويونين. ما تدخلوهمش للفران كما صوبتوهمش باش داك الفرماج ما يطلقش الزيت ديالو وتخرج لكم على برا، خلوهم ترتاح مزيان صافي. كما شفتوا خلطت كامل المقادير، وزدنا الطحين وزدت الفرماج صافي. وغنخلط هذا الخليط وغنفرقو على جوج. وحدين غنزيد ليهم واحد المعلقه كبيره ديال المعدنوس مقطع، وواحد غنزيد ليه شويه ديال التحميره، شويه ديال السودانيه اولا شويه ديال التحميره فيما كما زدت انا. تيعطيني داك اللون غوز، تيجي داك اللون هكا زوين باش نفتحوا البلاطو يكون كما شفتوا انا في البلاطو اللي حطيت لكم اللي غادي نكملوا لكم ان شاء الله. درتهم هكايا، درتهم كلهم غوز، ولكن هذا فرقت النص درت ليه واحد معلقه كبيره ديال المعدنوس باش يجي داك اللون هكايا شويه نهرسو. داك اللون هكا الحميمر هكايا مع داك اللون الخضير تيجي بلاطو تيجي مبهج صافي. البنات كما شفتوا زدنا داك الحليب هو الخرفل والخميره، وغادي نخلط مزيان، وغادي نفرق الخليط ديالي على جوج صافي. البنات غادي نخدموه مزيان هذا الخليط كما تتشوفوا. العبار مضبوط، ما تزيدوا ما تنقصوا، يعني ما فيها شي حاجه. ديك 120 غرام ديال الطحين هي بالضبط اللي هزت ليا، مع نص كاس ديال لا كريم ونص كاس ديال الزيت، 50 غرام ديال لا كريم فريش، وجوج بيضات، شويه الملح والابزار، ربع خماره. وهذا الشيء اللي كاين، ما فيها شي حاجه ولكن تجي لذيذه. البنات الخليط يجي هكا شويه عاقد هكايا شويه ماشي خفيف، وغنفرقوا على جوج. والنص كما قلت لكم غادي نزيد ليه واحد المعلقه كبيره ديال المعدنوس باش يجيوني داك النقيطات هكايا خضيضرن، تيجي داك اللون زوين. ما كاينش هذا في داك البلاطو اللي حطيت لكم الاولاني، هزتو انا باش تفتح لي البلاطو، يعطيني واحد البلاطو اللي هو مبهج وزوين. اللي بغى يدير كامل هذا اللون، هذا اللون هكايا حميمر يديرو، ولكن اضطريت باش نفرقو باش هكايا اللون يتفتح ليا ديال البلاطو صافي. البنات كما شفتوا خلطت ديك التحميره ديالي مع شويه ديال السودانيه اولا كما قلت لكم شويه ديال التحميره فيمي. عندي لي السيليكون ديالي تندهنهم شويه ديال الزبده اولا الزيت حيت يكونوا مستعملين شحال ديال المرات باش نتفادى يلصقوا ليا. كما شفتوا هذا تنزيد لهم ديك المعلقه ديال المعدنوس وخلطوا، تيعطيني داك اللون خضير بارد بيستاشي زوين، وتيكون داك حتى فاش تيطيب تيبقى داك اللوين هكاك منقط تيجي زوين يعني صافي. هادشي اللي كان بالنسبه لي سيليكون. عندي واحد فيه دي
106 ندي 104. الارقام ديال السيليكون هما هادو. صافي البنات، وغادي ناخذ السيليكون ديالي كما قلت لكم وغادي ندير نص معلقه تقريبا ولا معلقه صغيره. ما تعمرش السيليكون حتى الفم حيت يتنفخوا، ونخليهم واحد ساعه حتى ساعتين في الثلاجه، وتندخلهم الفران يطيبوا الطياب عادي. الا كان ديال الضو نديرو 180 ودخلوهم يطيبوا دغيا، يطيبوا ما كامله حتى 10 دقائق حيت اسفنجيين ما فيهم شي حاجه. كان ديال الغاز غتنسخن الفران ونقصو وندخلهم حتى تيطيبوا، يعني ما فيهم كما قلت لكم شي حاجه. هي ينشفوا وتنعاود نشعل لهم الفوق شويه ينشف الوجه ديالهم ونخرجهم ونخليهم حتى تيبردوا ونشوفوا التزيين ديالهم، ما فيهم شي حاجه. هادو هما البنات كما شفتوا فاش طابوا وبردوا حيدتهم من السيليكون ديالهم، يعني تيجوا سفنجيين. هاد اللون هذا كما قلت لكم شفتوا عندي في البلاطو، انا خدمتي بهذا اللون هذا، ولكن دابا زدت هذا اللون هذا. وانا كما شفتوا نفس العجينه زدت لها هي المعدنوس باش تعطيني واحد اللون راقي في البلاطو تيتفتح ليا. ان شاء الله هادو غادي نشوفوا الحشوه ديالهم من بعد، ماشي في هاد البلاطو هذا. غنخدم لكم دابا هاد البلاطو، هاد الشكل هذا مع واحد ميني تارتوليت بالفواكه الجافه تتجي لذيذه وزوينه حتى هي. تناخذ البنات واحد نص حك ديال الجبلي، تنزيد ليه واحد 2 كيريات وواحد المعلقه صغيره ديال لا موطارد، وتنضرب كامل داك لا موطارد. اسمحوا لي كبيت هاد الجنجلان. هاد لا موطارد البنات تيعطي واحد اللي ما بغاش ما يديرو، ولكن انا تيعجبني تيبنن. تيكون عندي هاد الفرماج هذا باش نديكوري، يعني كما شفتوا ساهلين بزاف. اللي ما باغيش يدير لا كريم فخيشه البنات ممكن يدير كاس ديال لا كريم فخيشه، يطلعوه حتى تيطلع مزيان، تيرمي عليه دوك 2 كيريات وتيخدم مزيان. يدير واحد المعلقه ديال الزبده ويخدم حتى تيوقف، ويدير شويه ديال لا موطارد باش تيبنن صافي. ولكن الا درتو جبلي راه تيجي دغيا كريمي دغيا، ممكن تزوقوه به تخرجوه في البوش تلعبوا به كما بغيتو. ممكن البنات ديروه غير لاصوص البيشاميل مع الفرماج الحمر والفرماج لافاشكيري، يعني بزاف ديال الافكار. المهم كل مره ان شاء الله غنعطيكم حشوه مختلفه، نزيدوا عليها الكروفيت مطحونه، نزيدوا عليها لا دانتوشيمي، بزاف ديال الحوايج كما غادي تشوفوا معايا في دوك الشكيلات الخضرين والاخرين المربعين. ان شاء الله غادي نكمل بهم البلاطو، ولكن ماشي دابا، مره اخرى ان شاء الله. البلاطو راه غنكملوا لكم ان شاء الله باذن الله. كما شفتوا البنات تنطبع باش ما تبعتوا، انا تناخذ هذا الفرما ساندويتش وغطبع عندي اي طابع دوائر تنعطيو هكايا تجي حتى ديك العضه زوينه. ممكن البنات ديروا الدائره ديال لا دانتوشيمي، دائره ديال هذا الفرماج ساندويتش، تحطوا دائره فوق الدائره حتى ديك العضه تجي زوينه، تيكون ديك الكريمه لداخل وداك الفرماج مع داك لا دانتوشيمي المذاق ديالو زوين. يعني الواحد تيتبنن وتيحس بواحد، وتيمشيو هادو تيمشيو باردين، تيمشيو هكايا في البلاطو ديال المناسبات تيمشيو زوينين بزاف. يعني تيمشيو هكا باردين، حتى في الصيف تيكونوا باردين تيجيو زوينين. تنمشيو البنات بحال هكا حتى تنكملوهم راقيين ولذاذين ما فيهم شي حاجه. دابا غنمشيو للشكل الثاني. الشكل الثاني البنات عندي هنا هذيك ميني تارتوليت بالفواكه الجافه، عندي واحد 4 ديال الطحين، واحد 2 معالق كبار ديال الزيت، وواحد 100 غرام ديال الزبده، واحد المعلقه صغيره ديال لا موطارد، شويه ديال الملح القياس، واحد 4 خماره. هاد لاباط البنات صدقوني تتجي مرمله وتذوب في الفم، تتجي بنينه بزاف. يعني كما وعدتكم كل مره غنعطيكم بعد لاباط هكايا كل وحده كيفاش خدمتها، حتى هذه تتجي لذيذه بزاف، ويعني تتجي مرمله. ملي تعضيها كلها تتمشي في فمك تذوب، ما تجيش هكايا شويه واقفه. يعني ملي تجربوها غادي تعجبكم. صافي البنات، وغادي نخلط هاد بس كما تتشوفوا ديك الزبده مع لا موطارد مع الزيت. هنا البنات راه ما كاينش البيض، لا الصفر ولا البيض، ما خدمتش هنا بالبيض كاع. وتيكون عندي هنا واحد شويه ديال الحليب، جهد شي 2 معالق حتى تندخل داك الطحين مع هاد الزبده. عاد نزيد دوك 2 معالق تقريبا ديال الحليب عندي هنايا صافي، وهي شويه بشويه باش ما تجراش لكم. ديروا واحد شويه الحليب، من بعد عاد تزيدوا كما شفتوا البنات. زدت شويه الحليب وجمعتها، ما دلكتهاش تجيني بحال هكايا مجموعه. كما شفتوا الحليب البنات راه دخلت ليا الله معلقه ماشي 2 معالق اللي دخلوا ليا، ونخليها حتى ترتاح. وغادي نمشيو نشوفوا الحشوه ديالها ديال هاد ميني تارتوليت مالحين تيجيو لذاذ بزاف. بالنسبه للبنات فاش ارتاحت كما شفتوا غادي نهزو منها شويه وغنسرحوها ونرشوا بشي شويه ديال الطحين.
تيكونوا عندي الاطارات ديالي يكونوا مسدودين ولا خاويين بحال هادو. اللي عندكم غادي ماشي هذا البنات بالنسبه لنا، غادي ندير الصغير. هذا كبير بزاف، انا خدمت بالصغير وكاين ما صغر منه. اللي عندي في البلاطو راه صغار بزاف، ولكن انا هادو خدمت بهم شويه هكايا، شويه هكا كبيبرين، ماشي ماشي صغار، باش هكا عاتين العين. وحتى اللي خداو حداك لا راه ماشي عاوتاني دوك الصغيورين حتى هما تيجيو زوينين، تيجيو حليلوين. الا انا بغيت نخدم بهاد الكبار كبيبرين شي شويه، ماشي بزاف ولكن كبيبرين شي شويه، تناخذ لاباط تنسرحها تنطبعها كامله، نطبعوها كامله بنفس الطابع اللي حنا غادي نخدموا فيها البنات. دوائر حطوهم وسرحوا العجينه وقطعوها بحال هكايا. عاد نبقى ناخذ منها دوك هكا اشرطه وغادي نبقى نسد. تجيني هاد الخدمه سهله بزاف ومفينيه. تنلصق ما بين التحت والجناب وتنحيد داك الفائض ديال العجينه، اما تنضربها بالدلاك ولا هي بالموس، نحيد داك الفائض اللي تيجي الفوق وتنحاول نثبتها مزيان بيديا باش تتلصق ما بين في الجناب وفي التحت. صافي تمشي بحال هكا البنات. نتمنى يكون تيبان لكم وفاهميني. نزيد وحده باش تفهموني اكثر. كما قلت لكم تناخذ الدائره نفس الطبع باش طبعت هو اللي تنخدم به. صافي تناخذ الدائره تنطبع تنحطها وتناخذ شويه ديال العجينه وتنديرها في الجناب وتنحاول هكايا نثبتها مزيان. والفران راني شاعله ليه راه سخون. صافي هادو البنات ما تيحتاجوا كما تنعمرهم، تندخلهم يطيبوا، ما تنخليهم لاباط تنخليها ترتاح ديك ربع ساعه نص ساعه ماشي مشكل حتى ترتاح باش تعطيني الطوع، تتبقاش تجمع معايا. قد ما ارتاحت لاباط قد ما مزيان، واخا ما فيها البيض المهم خصها ترتاح. صافي تمشيو معاها بحال هكا حتى تنساليهم كامل. غنمشيو البنات الحشوه. عندي هنا واحد 50 غرام ديال الزبده دايبه مع واحد شويه د الملح، حيت هادي ملي تاخذوا مالحين واحد القياس للملح. ملي تنقولوا الملح القياس، عندي 50 غرام ديال البيض ما يعادل بيضه عطاتني 50 غرام. وعندي 50 غرام ديال اللوز اللي هو بالقشره ديالو مطحناه 50 غرام تنمسح اللوز. وعندي هنايا شويه ديال الفواكه اللي جافه مهرمشه. انا هنايا البنات ممكن يكون هي اللوز، ممكن انا خدمت هنا بلا كاجو وباللوز وبالنوازيد بحكم حنا دابا في عاشوره وعندي هاد الفواكه هذا خدمت بهم. ولكن ممكن نخدم غير بحاجه وحده باش ما تروش تقولوا لا خصني نشري هذه ونشري هذه ونشري هذه. ممكن تخدموا غير باللوز او لا هي باللي كاين. المهم باللي كاين انا كاينين عندي درت شويه شويه من كل حاجه. هما مالحين هاد الفواكه مالحين وتنهرمشهم هكا بالدلاك باش يجيو مهمشين، تيعطيو واحد المذاق زوين. انت تاكلي ديك من تاخذوا ليه تلقاي النوازيت لاكاجو اللوز وداك وهاد الكريمه هذه حتى هي طالعه تجي مالحه زوينه. يعني يا سلام مع داك الفرماج الحمر مع داك الكركاع تيجيو زوينين. صافي البنات كما شفتوا تنعمروا تناخذوا جهد المعلقه صغيره وتنعمروا من تاخذوا لي ديالنا وتندخلوهم الفران وتنخليهم حتى على خاطرهم ما نجهدش ليهم العافيه. الفران سخون والعافيه مهيله، ماشي مهيله كاع، المهم موين حتى تيطيبوا. واللي عنده الضو يدير ديك 160 ويخليهم حتى يتحمروا. تيبانوا ليا الجناب ديالهم راه محمرين. صافي تنطفي لتحت ونشعل الفوق تزيد يتحمروا ليا دوك الفواكه ديالي ونخرجوهم ونخليهم حتى تيبردوا. وتنحيدوا لهم دوك الاطارات ديالهم وتندهنهم شي شويه ديال لا موطارد اختياري او لا انا تهزي الفرماج حمر تديري عليهم وتكنس كركاع وترديهم عاوتاني يتحمروا كما غادي تشوفوا معايا. المهم ساهلين بزاف ولكن لذاذين بزاف. وهاد لاباط تجي مرمله يا سلام تجي. يعني متى تاكليها كما قلت لك تلقاي دوك الفواكه تيكونوا غزالين. بالنسبه للبنات ملي تاخذوا لي تيجيو بحال هكا محمرين وطايبين. وعندي شويه الفرماج ونصيصات ديال الكركاع. حتى هاد الانصاص البنات ديال الكركاع هي تيعطيو واحد الجماليه، تيزيدوا واحد الجماليه لهاد ملي تاخذوا. ممكن ما ديروش تندير داك شويه ديال الفرماج هكايا من الفوق كما قلت لكم. ممكن ندهنوا بشويه لاموطاد عاد ديروا فرماج عاد ديروا نص كركاعه. صافي وغادي ندخلوهم للفران عاوتاني حتى تيزيد داك الفرماج يذوب وداك الكركاع تيلصق ليا. يكون الفران سخون وطافي كاع اولا دخلوهم واحد شويه وخرجوهم الا كنتو باقي غديروا شي حاجه في الفران. صافي هادشي اللي كاين البنات تنستفوهم في البلاطو ديالنا تيجيو غزالين. نتمنى يعجبوكم هكا البنات تيجيو من تاخذوا لي ديالنا ومن يجي نواز تيجيو رائعين ولذاذين. عندنا تتمه ديال البلاطو اللي طلبتو مني اللي شفتو الناس اللي شافوه صيفطوا ليا قالوا لي عرفتي كملينا ربيع هذا البلاطو. نتمنى يعجبكم بالصحه والراحه بسلامه.